السلام عليكم ورحمة الله. بعض الناس ممكن يفهم ان موضوع حلقة اليوم بيت بلا حب ان هتكلم عن الحب بين الزوجين، لكن الكلام اليوم سيكون عن حياة زوجية ما فيهاش حب وازاي تقدر تنجح وتستمر بفضل الله، لان الغالبية من البيوت بتعيش جفاف عاطفي وتسارع الى الطلاق، فمهم جدا نسمع الكلمتين دول. الحياة الزوجية في القرآن الكريم معبر عنها بأنها ميثاق غليظ، يعني رباط قوي جدا جدا وليس من السهل فك أو حل هذا الرباط. وبين القرآن أيضا أن الحياة الزوجية مبنية على المودة والسكن والرحمة، وبينت السنة أيضا أن الحياة الزوجية مجموعة من المهام التي توزع على الرجل والمرأة بشكل مناسب، والتي تراعي إمكانيات وقدرات كل فرد. فقال صلى الله عليه وسلم: والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. وهذه المهام يقوم بها الرجل والمرأة كجزء لا ينفصل أبدا عن عبادته لربه، فالرجل يجتهد ويعمل حتى يطعم زوجه وولده، وفي الوقت ذاته يعلمهم ما يقيهم من عذاب الله يوم القيامة. وبالمقابل المرأة في البيت ترعى زوجها وولدها وهي مأجورة على هذا العمل، ولا يلزم أثناء القيام بهذه المهام أن تكون مشاعر الحب موجودة، لكن توجد عشرة ورعاية كل طرف للآخر بما يوجبه عليه الدين. الكثير من الناس لا يعلم أن الحب شيء لا نستطيع التحكم فيه، لأنه لا سلطان لأحد على قلبه. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم عن خديجة أم المؤمنين رضي الله عنها: إني رزقت حبها، فجعل الحب رزقا ينزل من السماء في قلب الرجل وقلب المرأة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يطوف على بيت أزواجه، فإذا كان عند عائشة رضي الله عنها يفيض قلبه بالحب لعائشة رضي الله عنها، وعندما سئل: من أحب الناس إليك؟ قال: عائشة. فهل كانت البقية من بيوت النبي صلى الله عليه وسلم خالية من المودة والرحمة والإحسان لغياب الحب القلبي لهن؟ لا يقول بذلك عاقل. يوجد بالأصل ميل فطري بين الرجل والمرأة، وهو شيء غير الحب القلبي، وبعض الناس يستغل هذا الميل الفطري ببناء صداقات وعلاقات بين الرجل والمرأة بدون زواج، وفي نفس الوقت يتم الترويج لضرورة الحب قبل الزواج عبر الأفلام والمسلسلات، وهذه من السموم التي بدأت تظهر آثارها بالمجتمع. الحب يا إخواني يأتي من خلال العشرة والمواقف في حياتنا الزوجية، وإذا لم يأتي الحب فالعشرة موجودة والميل الفطري موجود، كما أن الأهم هو التزام الرجل والمرأة بالشرع والدين، وهذا هو الضامن بعد فضل الله عز وجل لاستمرار الحياة الزوجية ونجاحها. أحيانا الرجل قد يقابل امرأة غير زوجته ويدعي أنه يحبها، والمرأة قد تقع في نفس المشكلة، وهذا من خداع النفس والشيطان. والصحيح أن هذا ميل فطري قد حدث نتيجة الاختلاط بين الرجل والمرأة في توقيت معين، وفي نفس الوقت هو هروب من الملل الذي يصيب الحياة الزوجية أحيانا. وهنا تسارع النفس الأمارة بالسوء لتلبية رغباتها تحت غطاء أنها وجدت الحب الحقيقي، وهذا ليس حبا، إنما هو غفلة تصيب القلب وبعد عن صراط الله عز وجل المستقيم. كيف يدعي الرجل أنه يحب امرأة تتواصل معه بالحرام؟ وكيف تحب المرأة رجلا يخون الله ورسوله ويتواصل معها بالحرام؟ إنما الحب الحقيقي أن نحب الصالحات من زوجاتنا، وأن تتودد المرأة لزوجها الذي يحافظ عليها ويتقي الله فيها. أنا كرجل لو خيرت أن عندي امرأة تقوم برعايتي وتحافظ على بيتي وتربي ولدي وتساعدني على الطاعة، وهي تقوم بواجب العشرة، ولكن لا يوجد حب. بالمقابل عندي امرأة تحبني ومهملة لبيتها وولدها، وعندها كسل في الطاعة ولا تحسن التصرف في المواقف، أيهما أفضل بالنسبة لي؟ بالتأكيد سأختار الأولى، أما الثانية فقد تكون شؤما على حياتي. جاء رجل إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه يريد أن يطلق زوجته، والسبب أنه لا يحبها، فقال له عمر: ويحك، ألم تبنى البيوت إلا على الحب؟ فأين الرعاية وأين التذمم؟ والمعنى أن القيام بحفظ الحقوق والواجبات بين الرجل والمرأة هو الأساس لاستمرار الحياة الزوجية.
أما الحب فهو شيء فرعي وهو رزق من الله، فمن رزق الحب في الحياة الزوجية فليحمد الله عز وجل على ذلك، ومن لم يجده فليحافظ على بيته وزوجه، ولتذكر قول الله تبارك وتعالى: فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وكذلك الزوجة تصبر وتتقي الله في زوجها قدر المستطاع للحفاظ على بيتها، وخوفا من ضياع الأولاد، وخوفا من الشتات الذي يصيب المرأة بعد طلاقها. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.